السلام عليكم ريبلز، تحياتي لكم فين ما كنتو. واحد الغروب ديال الشمس جميل كجمال قلوبكم، وقلنا غاديين اجي نبارطاجيو شي حاجة اللي نستافدوا منها جميع. اليوم صراحة واحد القاعدة انا اللي عطيتها السمية، ولكن قاعدة مهمة بزاف، وبالاخص في ردات الفعل. القاعدة كتقول اودي، عطيتها اسم 24 12. اشنو هي هذه القاعدة؟ كتقول لك الا كنتي تحطي في شي موقف اللي ضرك بزاف، الا كان بسيط عندك 24 ساعة، والا كان شوية مجهد شي حاجة صعيبة عندك 12 شهر اللي هي عام. اش كتقول؟ كتقول لك اودي الا تحطي في شي موقف ما تجاوبش في نفس الوقيته، ما تجاوبش في نفس اللحظة. راه ساهل تجاوب، ساهل دير ردة الفعل، ولكن صبر. كانت شي حاجة بسيطة صبر 24 ساعة، مورا ديك 24 ساعة غادي تبدل الشوفه ديالك للموقف. ولا كانت شي حاجة اللي شوية هذيك صبر، ما تجاوبش في البلاصة، صبر مورا عام، وراه مورا عام راه غتكون تبدلتي بزاف، ومورا عام راه غادي تلقى راسك ديك الشوفه للموقف تبدلات، وما بقى عنده حتى شي موقف، ما بقى عنده حتى شي، ما بقاش عنده ديك القيمة اللي كنتي عاطيها ليه في نفس الوقيته. غيبان لك صغير وانت غتكون تبدلتي بزاف. هو راه الموقف راه ما كيتبدلش، الموقف راه هو هو، ولكن اللي كيتبدل هو الشوفه ديالك ليه، وهذه راه مهمة بزاف. راه انت كيفاش شفتي الامر، ومورا كي قلت لك واحد المدة ما غاديش غيكون موقف كبير، ولكن مورا واحد العام غتلقى راسك انت تبدلتي، وداك الموقف يولي يبان لك صغير وما كيستاهلش كاع داك، فهمتي، داك ردة الفعل اللي كنتي غادي دير، وغادي تربح حتى راسك. وهذا الشيء اللي كاين، وتحياتي لكم كاملين وسط الاشغال. المهم المغرب راه كيتخمل. تحياتي لكم كاملين، ومساؤكم جميل كجمال قلوبكم وعيونكم.